السلام عليكم يا شباب، اهلا وسهلا بكم في قناه محمد عصام. النهارده انا جاي اشرح لكم حاجه سهله بسيطه جدا جدا جدا، هي طريقه تركيب مود الشرطه اللي هتبحث عنك في لعبه جاتا 3. بس يا ريت لو انت لسه اول مره تشوفني تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل خدمه الجرس عشان يوصلك كل جديدنا. وليتس جو، يلا بينا. رجعتكم تاني يا شباب، وزي ما انتم شايفين طبعا اول حاجه هتعملها هتخش عندي على التعليقات. هتبدا ان انت هتلاقي تعليق مثبت، هتبدا ان انت هتلاقي فيه لينك، هتبدا ان انت هتدوس عليه، هيبدا ان هو ينقلك للصفحه ديت. طبعا يا جدعان ده مود الشرطه اللي هتبحث عنك زي ما انتم شايفين. طبعا يا جدعان عشان احمل المود دوت هبدا ان انا ادوس على كلمه داونلود وهلغي ديت. يا جدعان زي ما انتم شايفين تحت حمل زي ما انتم شايفين. يا جدعان كل اللي عليا ان انا هبدا ان انا ادوس على كلمه مود الشرطه لا تبحث عنك ابدا، يعني هدوس كليك شمال كده على المود وهدوس على مود الشرطه لا تبحث عنك ابدا. هيبدا ان هو يطلب مني كلمه سر يا جدعان، هبدا ان انا اسيبها لكم في الوصف او اكتبها لكم على الشاشه يا جدعان زي ما انتم شايفين. هتلاقوها في الوصف اللي عايز ينسخها، وهتلاقوها كمان على الشاشه افرم منتجه يا جدعان احطها لكم على الشاشه كده عشان تكون واضحه. طبعا يا جدعان اللي عاوز ينسخها من الوصف هتلاقيها في الوصف، او انت عايز تكتبها يدوي هتكتبها اسمها محمد عصام، وهتبدا ان انت هتدوس على اوكي. يا جدعان زي ما انتم شايفين طلع مود الشرطه لا تبحث عنك ابدا. هبدا ان انا اخش عليه كده وهخش على ملف كليو، هاخد الملف دوت كده كوبي، وهبدا ان انا اروح عند ملفات اللعبه. يا جدعان زي ما انتم شايفين هخش على ملف اسمه ملف كليو في اللعبه. لو ما عندكش الملف دوت هتلاقي سايب لك في التعليقات تحت لينك تحميل ملف كليو لعبه جاتا 3. بس كده يا جدعان هبدا ان انا اخش على ملف كليو وهبدا ان انا احط المود هنا اللي انا لسه ناسخها من شويه. طبعا في اي مود هنا مسحها، سيب المود بس اللي انت لسه حاططها، وهتبدا ان انت تخش على اللعبه عشان تجرب المود. انا طبعا هخش وارجع لكم تاني. اهو يا جدعان زي ما انتم شايفين بعد ما دخلت اللعبه هبدا ان انا اجرب المود. هبدا ان انا اخش كده على الزبوطه دوت. اهو يا جدعان ماشي، مفيش اي جريمه، وكان ممكن اخد منك قانون العربيه لو كنت لحقته. كده انت ممكن تضرب في اي حد، مفيش بوليس هيجيلك خالص حتى لو انت معاك مسدسات. وكانت دي نهايه الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وكان سهل وبسيط عليكم. لو الفيديو عجبك ما تبخلش عليا باللايك وبالشير وبالسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.